أنا ذي العزة والعظمة والجود والكبرياء والجلال والجمال والجود والجبروت. سبحان الملك المعبود، سبحان الملك الموجود، سبحان الملك الخالق الحذ الذي لا يموت. سبوح القدوس ربنا ورب الملائكة والروح. أستغفر الله، سبحان الله والحمد لله، ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم يا حنان يا منان يا ديان يا برهان يا سلطان يا ذا الفضل والجود والكرم والإحسان، ثبِّت قلوبنا على الإيمان، نرجو عفوك والغفران. اجعلنا ووالدينا وأمة محمد صلى الله تعالى عليه وسلم من عتقاء شهر رمضان. مرحبا مرحبا يا شهر رمضان، مرحبا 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 يا شهر البركة والإحسان. مرحبا مرحبا يا شهر المغفرة والغفران. مرحبا يا شهر التهليل والتسبيح والتراويح وتلاوة القرآن. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. اللهم يا حنان يا منان يا ديان يا برهان يا سلطان يا ذا الفضل والكرم والجود والإحسان، ثبِّت قلوبنا على الإيمان، نرجو عفوك والغفران. اجعلنا ووالدينا وأمة محمد صلى الله عليه وسلم من عتقاء شهر رمضان. اللهم تقبل رجاءنا ودعاءنا وصيامنا وتراويحنا بحرمة التوراة والإنجيل والفرقان، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.